بالنسبة للمقادير كيف كتشوفوا، عندنا هنايا تقريبا 200 غرام ديال العدس هذا الاحمر، عندنا تقريبا 200 غرام ديال الماء، عندنا معلقه صغيرة او على حساب الذوق ديال الملح مليحة، عندنا 2 معالق ديال القطونه او قشور القطونه، هذه راه مزيانه بزاف للهضم وعندها منافع كثيرة هذه القطونه، وكما تسمى يعني السيليوم. عندنا جلجلان وشوية ديال الزرارع، عندنا السانوج، حبه حلاوة، الكمون، اي حاجة تبغيو ديروها ديروها، يعني عندكم روح الاختيار. هنايا عندنا معلقه صغيرة غادي تكون ديال البيكربونات الصوديوم باش ما نديروش الخميره لان هذه اقل ضرر. هنا غنديروا 2 معالق ديال زيت الزيتون كتشوفوا. هنا خل التفاح، هذا مصوبه انايا بيدي، خل التفاح، او تقدروا ديروا الحامض او الخل الابيض.